النية مازالها وهذه ما يختلفوش عليها ناس، كاينه منها. انا نامن باللي مازالها رغم الظروف اللي انا عايشينها. دليل انه لما تصرى حاجة، اي كارثة، اي شيء، اي مشكل يصرى، سواء تبدايا في l'entourage تاعك تاع الدار ولا الجيران ولا خدمتك ولا l'essentiel برا، ولا كل ما تصرى حاجة تسيبهم كامل يتضامنوا. معناتها النية دائما تسبق، خاطر لو كان جات الحيلة كل واحد يخمم في نفسه ويكون الانانية. mais الحمد لله مازالها النية، surtout هنايا في الجزائر. Bon، كاين des places اللي existe فيها مازالت كاينه، وكاين بلايص واحد اخرين تلقاها راحت، c'est bon خلاص اندثرت. Parce que علاه؟ بين الناس les gens كي كانوا بكري ودرك مش كيف كيف، كل العقلية تبدلت. ما ولا كان بكري الجار يربي، كل واحد يربي، ودركا ولات لا لا، دركا ولات شغل كل واحد وحده، ودرك اللي دير فيه النية يديفي لك يخرج. نتعامل معاه normal عادي، نتسامح عادي normal. كاين وين ما تلحقي درجه وين ما تسامحيش، بصح ما شحال من خطره نسامح معاه وفي la fin هو يجي يطلب السماح ونخرج انا من ليا دائما يخرج هو المليح. Bien sûr تاع الصح، انا واحد صرات لي شحال من خطره ندير نيه في عبد ولا هكذا، يخرج لي مع الاخر خرجه ما كاش منها كاع. Mais مع الايام تكشف، هي النية هي اللي تربح دائما، parce que هذا الحيلة مش حدوم لك الحيلة دائما. كاين وين des moments ديري فيها الحيلة وكاين وين ما تنكش فيه ثمثم.